السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واش راكم البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، وتلاقيكم la vidéo تاع اليوم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم طليت عليكم بخبزه موسكوتشو شاهقه خفيفة خفيفة ريشه، جات ما شاء الله. هذه الوصفة راح تعتمدوها و jamais تبدلوها. لهنا تلمينا حنا الخيات في دارنا، درنا خبزه لقهوه العصر. لهنا اختي اللي راهي طيب spécialiste في الموسكوتشو ما شاء الله عليها ويعطيها الصحة. لهنا درنا 6 حبات بيض، خاطش ال moule تاعنا كبير، تحبي عندك moule صغير ديري 3 حبات بيض. درت كاس سكر cristallisé، حبيبات سكر حبيبات، خلطوا مليح حتى يذوب شوية هذاك السكر. زدنا كاس زيت، خلطنا مليح هكذا حتى يتجانس الخليط. وبما انه حنديروها بالكاكاو درنا كاس قهوة، جربوها مع كاس قهوة، القهوة مع الكاكاو توأم، يجي واحد ال goût واحد ال goût في هذيك الموسكوتشو شحال بنين، شغل يعزز لنا نكهة الكاكاو. لهنا القهوة درناها دافيه وخلطت مليح. ولهنا دارت 2 مغارف كاكاو من النوعية الجيدة، درنا الوجدان ريحته شوكولا جا روعه. لهنا خلطنا صفيناها بالصفايه هكذا باش ما يجيش فيه les grumeaux، خلطوا مليح. ومحسن طبيعي ديري مغرف خل، هذا يلعب دور محسن طبيعي. ونبداو نضيفوه في الفرينة تاعنا. لهنا ضافت كاس، زادت الثاني، وقرصه ملح نسيناها في الاول، هذا تفكرناها لازم الملح، هذيك القرصه تاع الملح تعدل لنا المذاق تاع الحلويات تاعنا. ونخلطو. لهنا درنا paquet خميره كيميائية، هذه الاولى وهذه الثانية، كل paquet فيه 10 غرامات هكذا. نصفوها، شوفوا هذيك les grumeaux هادو كيتصفاو تاني. ونخلطو، خلطو مليح مليح حتى يتجانس الخليط. شوفوا même اللون خرج يهبل. درت رقم 8، شوفوا كيفاش راح بالخف، صافي مازالها محتاجه شوية فارينه، زادت نص وزادت نص تاني، صافي كلش في 6 حبات بيض دارت 3 كيسان فارينه هكذا. خلطت، شوفوا كي دارت الرقم 8 بطا باش يروح، صافي خلاص لحقنا القوام اللي رانا نحوسو عليه. دهنت ال moule تاع المسكوتشو بالزيت، زادت له الفارينه، دردراتو هكذا حتى تغطات كامل ال moule بالفارينه. ولهنا راهي تضيف في الخليط تاع المسكوتشو. كنا سخنا الفرن من قبل على 180 درجه، من بعد دخلنا المسكوتشو نقصنا للفرن، دخلناه يطيب في عقلو، شدنا واحد الساعة غير ربع، وشعلنا له من الفوق قسمه شغل طاب هكذا، parce que الخبزة تاع المسكوتشو كي تكون بالكاكاو ما تبانش. حنا صافي كي مسيناها من الفوق لقيناها يابسة. شوفوا الطبقة الفوقانيه كيفاش فلقت هكذا وتجي شوية يابسة، تعرفوها باللي طابت. هنا قلبناها وبردات ودردرنا عليها فوقها السكر ناعم. هذيك مسكوتشو بسيطة وبنينه. ولادنا قالوا ماما فيها شيكولا، قلنا نعم معمره شيكولا، كي تاكلي فيها تقشيها كي تاكلي في الشيكولا، جات روعه ما شاء الله، جربوها ما كنتش حتندموا هكذا. وغدوه من داك الصباح بكرنا رحنا للبحر، شوفوا الصباح بكري هكذاك ولقينا الناس تعوم، وكان مهول يا البنات هذا النهار. هذا النهار كان البحر مهول، وكي كان مهول بدا يخرج في السردين للشط. عندما خرج السردين ولادنا هكذا يلموا في السردين، لا غير نسيت باش نصور بصح مهول عام وشوية. ورحنا. ما طولناش parce que الموجه بدات تكبر والبحر بدا يطلع على الشط، بصح ما راطيناش هكذاك وعمنا شوية ورحنا عاودنا ولينا للدار. لعبت مع ولادي ن profiter قبل الدخول المدرسي هكذا. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم، الوصفة تاع اليوم، ومع السلامة.